بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم الدرس ديالنا غادي يكون على لي تيب دو مارشي. Nous espérons que vous soutenez de plus en plus notre chaîne par abonner, activer la cloche puis mettre j'aime, comme nous attendons vos commentaires, et aussi n'oubliez pas que vos amis et collègues partagent le cours avec eux afin qu'ils en bénéficient également. Les types de marché se composent par 4 types, qui est le marché des biens et services, le marché du travail, le marché d'échange. بالنسبة للmarché des biens et services, il comprend le marché des biens de consommation ainsi que le marché des biens de production, biens d'équipement, biens de consommation intermédiaire. المارشي دي بيان سيرفيس هو سوق السلع والخدمات، كيشمل هاد السوق السلع والخدمات، سوق السلع الاستهلاكية والسلع الانتاجية اللي كتسمى الماتيغ بروميير، السلع ديال مثلا التجهيزات لي زيكيبمون والسلع الاستهلاكية الوسيطة. بالنسبة للمارشي دو ترافاي، سي لو lieu de rencontre de l'offre de travail des ménages demandeurs d'emploi et de la demande de travail des entreprises، les offres d'emploi. هاد سوق العمل هو المكان اللي كيتلقى فيه العرض ديال العمل ديال الناس مع اللي كيكونوا طالبين العمل وطلب العمل مقابل اللي كيكونوا هما اللي كيعرضوا الوظائف. بالنسبة للمارشي دي كابيتaux، c'est un marché sur lequel se rencontrent les offres et les demandes de capitaux respectivement des agents à capacité de financement et des agents à besoin de financement. المارشي دي كابيتو هو سوق راس المال، هو السوق اللي كيتلاقى فيه العرض والطلب ديال راس المال، كيكون فيه الناس على ريسبكتيفمون على التوالي، ذوي القدرة اللي عندهم القدرة ديال التمويل وناس اخرين اللي محتاجين التمويل. عندنا لو مارشي d'échange. C'est un marché où se rencontre l'offre et la demande de monnaie nationale et de devises étrangères. سوق الصرف، لو مارشي ديشونج، سوق الصرف هو السوق اللي كتلقى فيه العرض والطلب ديال العملات الوطنية مع العملات الأجنبية. لو مارشي دي كابيتaux. Le marché de capitaux se compose par deux marchés، كاين المارشي مونيتير والمارشي فينانسي. بالنسبة للمارشي مونيتير، c'est un marché de capitaux de court terme, remboursable, c'est-à-dire remboursable à court terme, où les banques, les assureurs, les entreprises, les États, bien sûr via les banques centrales et les trésors publics, prêtent empruntent des fonds de fonction de leurs besoins. سوق المال أو سوق النقد، المارشي مونيتير كنسميوه بالعربية سوق المال ولا سوق النقد. هو السوق اللي ديال راس المال قصير الأمد، يعني يمكننا نخلصوه على المدى القصير. تقوم فيه البنوك والشركات التأمين والشركات الحكومة، ذلك كما قلنا عبر البنوك المركزية البنك سنترال والخزانة لي تريزور بيبليك بإقراض وقصيرات الأموال، وذلك على حسب الحاجات ديالو. بالنسبة للمارشي فينانسي، هذا المارشي c'est un marché de capitaux à long terme où se rencontrent les investisseurs disposant de liquidités à placer en achetant des titres, actions et obligations et les entreprises ayant besoin de financement. الأولى قلنا مارشي مونيتير سوق المال، ومارشي فينانسي هو السوق المالي. السوق المالي هو سوق راس المال طويل الأمد العكس ديال الأول، بحيث كيتلاقاو المستثمرين ديال النقد بالاستثمار، يعني كيشريو الملكية ديال الأسهم والسندات مع الشركات اللي كتكون محتاجة التمويل. نرجعو للمارشي مونيتير. المارشي مونيتير سو كومبوز دو دو كومبارتيمون، كاين مارشي interbancaire au marché monétaire élargi. Marché interbancaire, compartiment de marché monétaire réservé aux banques et à quelques organismes financiers. Les agents en un déficit de trésorerie peuvent y emprunter aux agents en excédent de trésorerie. En intervenant sur le marché monétaire, la banque centrale maîtrise la quantité de monnaie en circulation et le niveau de taux d'intérêt.
مارشي انتربونكير كما قلنا بالعربية هو السوق ما بين البنوك. هذا الجزء من السوق المال مخصص للبنوك وبعض المؤسسات المالية، البعض ماشي كلشي. كيمكن الناس اللي كيعانيو من عندهم عجز في الخزينة ديالهم يتسلفوا يقترضوا من الناس اللي عندهم فائض في الخزينة ديالهم من خلال بطبيعة الحال تدخل سوق المال. البنك المركزي البنك سنترال هو اللي كيتحكم في كمية الأموال المتداولة اللي اون سيركيلاسيون، وبطبيعة الحال كيتحكم عاوتاني في لو طو دانتيغي، المستوى ديال نسبة الفائدة. داخل المارشي مونيتير إيلاغجي، المارشي مونيتير إيلاغجي عنده سمية أخرى اللي هي مارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل. Il est ouvert à tous les agents qui placent ou empruntent de la monnaie contre divers titres, pour l'essentiel des bons de trésor émis par l'État, des certificats de dépôt émis par les institutions financières ou des billets de trésorerie émis par les entreprises. مارشي مونيتير إيلاغجي سوق النقد الموسع، ولا كنسميوه عاوتاني مارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل، هو سوق ملكية الدين القابلة للتفاوض. هاد السوق هذا مفتوح لجميع الناس اللي كيوضعوا ولا كيقترضوا الاموال لشراء ملكيات مختلفه، واساسا كتكون مأذونية الخزانه، كتكون صادره عن خارجه من عند الدوله، ولا شهاده الايداع اللي كتكون خارجه من قبل المؤسسات الماليه، والاوراق التجاريه اللي كتكون من عند الشركات. مارشي فينونسي حتى هو سو كومبوز دو كومبارتيمون، كاين مارشي بريمير وكاين مارشي سكوندير. مارشي بريمير c'est le marché sur lequel les nouveaux titres financiers, actions ou obligations sont émis. C'est une sorte de marché de neuf des titres financiers. marché بريمير كنسميو بالعربي السوق الاساسي. هذا السوق هذا كيتم فيه اصدار الملكيات الماليه الجديده، الاسهم والسندات، لي زاكسيون لي زوبليغاسيون. هو نوع من السوق جديد للملكيات الماليه. ندوزو للثاني باش نفهمو. ثاني باش نفهمو الاول. marché secondaire c'est le marché sur lequel sont échangés des titres financiers déjà créés sur le marché primaire. C'est le marché sur lequel sont échangés des titres financiers déjà créés sur le marché primaire. عنده علاقة بالأول. En assurant de la liquidité des investissements financiers, le marché secondaire assure la qualité du marché primaire et l'évaluation des titres financiers. marché primaire et secondaire sont complémentaires. السوق الثانوي المارشي سكوندير، هذا السوق الذي كيتم فيه تداول الملكيات الماليه اللي كتم انشاءها في السوق الاساسي من خلال ضمان ديال السيوله ديال الاستثمارات الماليه، وكيضمن عاوتاني السوق الثانوي جوده السوق الاساسي اللي هو المارشي بريمير، وكيكون تيدير واحد ليفالياس واحد التقييم للملكيات الماليه. كيف ما قلنا مارشي بريمير وسكوندير سون كومبليمونتير، الاسواق الاساسيه والثانويه كتكون متكامله. نرجعو دابا نتكلموا على المارشي دي شونج. قلنا لو مارشي دو شونج سي ان مارشي او سو رونكونتر لوفر اي دو لا دوموند دو لا موني ناسيونال اي دو دوفيز اترونجير. مارشي دي شونج أو سوق الصرف هو السوق اللي كيتلقى فيه العرض والطلب ديال العملات المحلية مع العملات الأجنبية. عرفوا شنو هي لو شونج؟ لو شونج est une opération de conversion d'une monnaie dans une autre monnaie appelée devise, nécessaire à un échange économique entre deux pays. لو شونج الصرف هو واحد العملية تحويل ديال النقود إلى نقود أخرى كتسمى العملة، وضرورية تكون التبادل الاقتصادي ما بين جوج ديال البلدين. تعرفنا على الشونج، دابا نتعرفوا على لو طو دو شونج. لو طو دو شونج سي لو ريكور اوترومون دي لو بري، انا كنقولوا لي البري الثمن دين دوفيز بارابور ا اون اوتر autrement dit c'est le prix auquel il est possible d'acheter ou de céder une devise en payant ou en recevant une autre devise. On parle aussi de parité de change. le taux de change ولا نسبة الصرف بمعنى آخر كما قلنا هو الثمن، هي العملة مقارنة بعملة أخرى. بمعنى آخر الثمن اللي يمكن لينا نشريو به ولا نبيعو به باش ندفعو نستلمو واحد العملة واحدة أخرى. كنتكلمو هنا كما قلنا على الباريتي دو شونج، يعني كنتكلمو على التكافؤ ديال الصرف.
كاين دو سيستيم ديال دو شونج. كاين شونج فيكس وكاين شونج فليكسيبل ولا فلوطون، كنسميوه فيكس ولا فلوطون. بالنسبه للشونج فيكس، système de change dans lequel un pays maintient la parité stable entre sa monnaie et des monnaies étrangères. La Banque centrale intervient sur le marché des changes pour défendre la parité de sa monnaie. شونج فيكس ولا الصرف الثابت هو واحد النظام الصرف اللي كتحافظ فيه الدولة على التكافؤ المستقر ديال العملة ديالها مع عملات أخرى أجنبية. والبنك المركزي البنك سنترال هو اللي كيدخل في سوق الصرف الأجنبي باش كيدافع على تكافؤ العملة ديالها. بالنسبة للشونج فليكسيبل ولا فلوطون هو اللي ولا عندنا دابا هنا في المغرب. Système de change dans lequel la Banque centrale d'un pays n'intervient pas pour fixer la valeur de sa monnaie par rapport aux pays étrangers. Le taux de change est déterminé par le jeu de l'offre et de la demande. الصرف المرن فليكسيبل ولا العائم فلوطون كما كنقول هو مدرم عندنا. نظام الصرف اللي ما كيدخلش فيه البنك المركزي البنك سنترال ديال شي بلد باش يحدد القيمه ديال العمله ديال المقارنه بالدول الاجنبيه. كيتم تحديد نسبه الصرف من خلال التفاعل ما بين العرض والطلب ديال التفاعل ديال العرض والطلب. Les offres de monnaie étrangère, les demandeurs de monnaie étrangère. شكون اللي المزودين العملة الأجنبية والمتقدمين العملات الأجنبية. شكون هما لي زوفخور؟ لي زوفخور هما لي زيكسبورتاتور دي بيان اي سيرفيس، مصدر ديال السلع والخدمات. لي زوبيراسيون دي كابيتال العمليات ديال رأس المال ولا خصوص التوريزم، يعني الأرباح ديال التوريزم. بالنسبة لي دوموندور كنلقاو لي زامبورتاتور دي بيان سيرفيس من العكس ديال الأولى مستوردي السلع والخدمات. Les agents économiques nationaux qui effectuent des placements à l'étranger، ولكن الوكلاء الاقتصاديين الوطنيين اللي كيقوموا باستثمارات في خارج البلد. وكنلقاو لي زانفيستيسمون دي ماروكان à l'étranger، الاستثمارات المغربية. هاد الشيماء هادي اللي غتشوفو دابا كتوضح لنا كيفاش كتتم العملية ديال الشونج الصرف. نتكلمو خلاصة لي بسيب دو مارشي اللي شفنا كاملين، ونشوفو لي زوفخور ديالهم، لي دوموندور، لي برودوي شونجي و لي كونتربارتي ديال برودوي شونجي. المارشي الاول هو مارشي دي بيان سيرفيس. لي زوفخور ديالهم هما لي زونتربريز، لي دوموندور ميناج، لي زونتربريز، لي ادمينستراسيون. برودوي شونجي كنلقاو لي بيان و لي سيرفيس. الكونتربارتي كنلقاو هو البري ديال البيان و لي سيرفيس. المارشي الثاني مارشي دو ترافاي. شكون هما لي زوفخور ديالهم؟ هما لي ميناج. لي دوموندور ديالهم هما لي زونتربريز و لي ادمينستراسيون. برودوي شونجي كنلقاو لو ترافاي، الكونتربارتي هو لو سالير. المارشي الثالث هو المارشي دي كابيتو. شكون هما لي زوفخور؟ هما لي زيبارنون، هما اللي كيخبيو الفلوس، مدخرين. لي دوموندور هما لي زونتربريز و لي ادمينستراسيون. برودوي شونجي هما لي كابيتو، الفلوس، لا موني. الكونتربارتي هو لو طو دانتيغي، نسبة الفائدة. المارشي الاخر هو المارشي دي شونج. لي زوفخور هما لي بنك، لي دوموندور هما عاوتاني لي بنك. برودوي شونجي هو الدوفيز. الكونتربارتي هو لو طو دي شونج، نسبة الصرف. Nous vous remercions de votre attention, n'oubliez pas de vous abonner, activer la cloche, puis mettez j'aime, et nous attendons vos suggestions, et n'oubliez pas non plus que vos amis et collègues partagent la vidéo avec eux afin qu'ils en bénéficient également.